Aquí estoy con el campeón del mundo, contento de estar aquí y esperemos que sigan. تا غلام The King خليفه. الدراري اللي باقي ما كيعرفوش هاد السمية هادي، حكيمي كان دخل معاه في الماتش الاخر ديالو اللي قبل من هذا. مبروك عليه، ربح ماتش عاوتاني في ارجنتينا في بوينوس ايرس 3 ايام دابا، وكان هذا الماتش هذا eliminatorio ديال WBC super featherweight. برافو ليه، دار ماتش واعر، قدر يربح في ال round الثالثه، ما تعذبش، بين على صراحة ال niveau ديالو اللي عالي وزايد بزاف. الماتش الجاي ديالو ان شاء الله غيكون قاصح حتى هو، واللي غادي يزيد يقربوا في ال ranking للصمت ان شاء الله. كنتمناو ليه التوفيق. موسى دراري ال niveau ديالو كيشرف في ال boxing، و especially انه مغربي، كيشرفنا انه يكون عندنا boxeur في الطراز هذا، في هذا ال niveau هذا. برافو ليه، كنتمناو ليه التوفيق ان شاء الله في الماتش الجاي، ويزيد واحد ال win في ال record ديالو ويزيد يعلي ان شاء الله. Dime.